مرحبا، أنا أنطونيو كاستيلا، ونحن سوف يحل امتحان عام 2014. يقول البيان: رسم 4 الإشارة إلى 3 النبات على نطاق وجه نظر الجبهة وعرض الجانب الأيمن من الجسم التي قدمها متساوي القياس ل1 الإشارة إلى الحجم 1 دون معاملات التخفيض. استخدام طريقة العرض الارتفاع كما ليس هناك تفضيل على النحو الذي عرض من المقرر أن تبدأ، وحتى في بعض الأحيان تذهب أثناء أداء مختلف الانتهاء من بعضها البعض، ومن المعتاد أن تبدأ مع واحدة لديها أي تشوه أو يتم التعرف بسهولة أكبر، ولكن إذا لم تفضل تبدأ من خلال الارتفاع وجهات النظر الأخرى التي كانت موجهة من حوله. ومن الممارسات الجيدة لتقسيم قطعة في أجزاء أبسط وذهاب رسم وجهات نظر تلك الأجزاء التي تعلق ذلك الحين. ولنا أن نتخيل مقسمة إلى عدة أجزاء. على اليسار لدينا جزء صاعد وفق لرأي الجبهة نرى مستطيل من أن قياس العرض والارتفاع، ثم يأتي مربع وضعت للتو أعلاه. لدينا فقط لرسم الأشياء التي تواجه المشاهد، والشائع جدا أن نرى في الناس أن تبدأ ورسم الوجه الذي بينهما، ولكن نأخذ في الاعتبار أن لدينا وجه نظر فيه ونحن دائما فوق قطعة، ونحن نرى هذا الوجه، ولكن لا نقف ألحق في الارتفاع الأمامي، وهذا الوجه هو الغماء أو كخط، وبالتالي لا تعادل. قضينا الجزء التالي حيث قمنا يتصور أن قطعة ينقسم الجزء السفلي من السحب على شكل مستطيل مع التدابير المتخذة في منظور، ويميل أعلى الجدار، ولكن سنرى كما توقع مستطيل. من ألمهم أن نتذكر أن فقط يمكن قياس موازية للمحاور أطوال المنظور، لذلك نحن لا يمكن قياس طول المنحدر. بدلا من ذلك نحن رسم محورين متوازيين المغدرين النهاية، وهذه النقطة هي أننا يجب أن تأخذ المبلغ. وعلى الرغم من أننا تخيل قطعة مقسمة إلى كتل لا وجود لها، لذلك يجب أن نكون دائما حذرين للذهاب حذف تلك الخطوط الوهمية بين الكتل الافتراضات. كتلة الثالث هو مرة أخرى على نفس قطعة، حتى وجه نظركم ستكون بنفس الطريقة. عندما رسم خطوط غير محدود غير سميكة وعلينا السؤال إلى أي مد ينبغي لنا أن نقياس، يجب قياس دائما حتى منتصف الخط وأبدأ إلى أطرافها. تستعرضنا رأي مفاده أن لا ننسى أن تمحو خطوط وهمية بين الكتل. يتم تشكيل كتلة ما قبل الأخير من المنشور وثقب مستطيل مفتوح، فإن الجانبين من منظور تكون مربع كما وسوف حفرة تبدو وكأنها مستطيل. لا ننسى أن يوجه محور الثقب. أيضا حذف خطوط وهمية للنقابات. كتلة الأخير المنشور مع زاوية مدورة وثقب أسطواني، لكنها لم ترسم المحاور، لذلك فمن المستحيل أن نعرف فقط حيث الشق وحيث يبدأ المنحني، وبالتالي تحديد نصف قطر قد تبدو مسألة النهج. ومع ذلك هناك إجراءات لمعرفة ذلك. في الأسلوب الأول رسم موازية للمحاور ووجه نظر التي هي ظل حفرة القطيع الناقص. الجانب الآخر من الساحة هو مقياس متساوي القياس قطر تتحمل ومركزها عند نقطة التقاطع بين الأقطار، بالتوازي مع محاور من خلال مركز يمكننا العثور على دائرة نصف قطرها من تسوية الخارجي. هذا الإجراء هو مريح وسريع، ولكن ما يلي هو أكثر دقة. يتم رسم الخط الذي يقطع القطيع الناقص، ثم رسم موازي للخط الأول في أي مكان. حذف أجزاء بارزة من القطيع الناقص، تاريخ نقاط المنتصف، وقطع الإطالة حتى القطيع الناقص.
منتصف هذا السطر الأخير هو مركز القطع الناقص. بحلول منتصف رسم موازية للمحاور منظور وأنهم قياس الأقطار. نحن خصم مركز قياس المسافات منه على جانبي الوجه، وهذه التدابير رسم خطوط نقطة شرطة في الارتفاع مع أنصاف الأقطار التي تم الحصول عليها، رسم دائرة للثقب وأحد للخارج. بحلول نهاية حصلت الخطوط العمودية والأفقية والتي أثرناها جميعا إلى أقصى حد. نواصل مع المصنع. وسيتكون الجانب الأيسر من الوجه العلوي مع شكل يو مقلوب. لمنحدر ننتقل إلى هذين الخطين تعادلنا موازية للمحاور المنظور، وذلك مع أننا نقترب المستطيل الذي من المتوقع. وقبل 3 صناديق التي تكمل الجانب الأيسر إلى اليمين، والعمق تبدو وكأنها مستطيل، ويوجه تجويف أسطواني مع 2 من خطوط مكسورة وإضافة خط المحور ونقطة في منطقة الماضية. قطر ثقب مستطيل يساوي المسافة بين الجانبين مسطحة، ولكننا نعرف حيث المركز. يمكننا استخدام أحد الإجراءات المذكورة أعلاه. أبسط هو رسم ظلال إلى القطع الناقص واتخاذ الراديو والتين نعرفها من واحدة من القمم بالتوازي آخر إلى محاور تحديد حيث ارتشف وبالتالي المركز. الآن يمكننا قياس المسافات من المركز إلى الجانبين ووضع المحور على أرض الواقع. نكمل شكل نصف دائرة ومن طرفي العمودية. وأخيرا فإن إغلاق السطح مع الأفقي والرأسي. لدينا مصنع كامل. نحن بحاجة فقط لرسم الشخصية. النصف الأيمن من الجزء كما يرى من الجانب الأيمن يشبه أعلى. يمكن الحصول على تدابير من كل من وجهات النظر التي وضعناها. أضفنا خطين الخفية أسطواني ثقب رامح ونقلهم من الارتفاع لحفرة مستطيلة لا تملك إلا كفاف واحدة ومحورها التي يمكن قياسها في المصنع. الوجه الأول من الجانب الأيسر يشكل الخطوة في الشخصية. وهنا يمكن أن نجد أدنى شك بسبب كفاف من الكتف يبقى الخط الخفي، وهذا يتزامن مع محور ثقب أسطواني. ثم ما ينبغي رسم خط منقط أو نقطة شرطة. قواعد تعطينا الأولوية بين أنواع مختلفة من الخطوط عندما تتداخل. خطوط متصلة تزود على كل، والخطوط المتقطعة تعلو اندفاع نقطة. ثم عند تطابق خط ونقطة شرطة الخط المتقطع لديك لرسم خط منقط. يمكننا أن الجدار إلا أن يكون على اتصال مع المنحدر. في وجه النظر لا يمكن قياس الزوايا لكي أطوال موازية للمحاور. ثم نضع غاياتهم والانضمام في الوهمية التي ستغطيها الجزء صاعدات. الانتهاء من ممارسة الرياضة. تحية من أنطونيو كاستيلا.